سي جحال، نهار كبير هذا اللي شناك فيه وتلاقينا معاك. والله سيدي لا توحشناك. فين هذا الغبور؟ وغير التجارة شادنا شوية. كيشتي دابا انا كنسافر من بلاد لبلاد باش كنجيبوا شوية ديال السلعة، مرة كنجيبوا الحرير، مرة كنجيبوا الذهب، ومرة كنجيبوا النقره. تبارك الله سيدي، الله يكمل بخير. ولكن السي مالك، الحياة راه ما فيهاش غير التجارة، راه خاص الواحد مرة مرة يروح على نفسه. والله الا عندك الحق، ما كرهناش، الوقت مزيرني وغا حاجة كتلوحك الحاجة. ايوا سيدي غدا راني عارض عليك، مرحبا بك عندي باش نباركوا شي شوية ونقصروا مع بعضياتنا. لا لا لا، خليها حتى بعد غدا، بعد غدا ان شاء الله، حيت غدا عندي شي سلعه غتجيني ويلا عندي الوقت باش نرصيها. بالحق انا سيدي اللي كنعرض عليك. يا سيدي بحال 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 عندك بحال عندي، المهم هو نباركوا مع بعضياتنا ونقصروا وندوزوا شي وقيت زوين. بعد غدا ان شاء الله، بعد غدا عندي مرضى في الدار. واش مورا الاذان ولا مور الصلاة؟ شحال؟ ايوا مور الصلاة. السلام عليكم سيدي، الله يهنيك. ازيد سير سير سير. هذيك ديال الكنيز. اعوذ بالله، فاني دابا مالنا على الكنيز، اش بيننا وبين شي كنيز؟ انا ما باغيش نبكي هاد الايام. وشنو هي اللي بغيتي؟ هذيك اللي فصلت خصيصا بحال هاد المناسبات. وهذيك ما عمرك ما مشيتي بها عند شي حد، وهي شي مناسبة كبيرة هادي. يا لاله هادي واحد الزرده كبيرة وغنتبرع بها غير بوحدي. شكون مولاها؟ مالك كبير التجار. دهيبي. شنو المناسبة؟ ما كاين حتى شي مناسبة، غير بكثرة المعزه اللي بيني وبينه عامل لي غدا خاص بيا. وهي غتديني معاك؟ لا، فين غادي نديك معايا؟ ما قلتش للسيد غادي نجي معايا مراتي. حتى انا ما عطيكش تغدا حيت ما فكرتيش فيا. الله يجيبك على خير. واش انا غادي نخليها محمر ومجمر والشهيوات وغناكل لك هذوك الهتوف ديالك؟ غادي نصوم يومين. ليش شحال يومين بزاف؟ ايه غادي نصوم يومين باش لالا نمشي نبقى ناكل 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 حتى نتتخم. انت ما يقطع لك غير ربي اللي خلقك. لقيت لك واحد الفكرة، الا مشيتي حتى جبت لي الكسوة من الصندوق وشمشتيها وقديتيها باش نمشي مقاد، غادي نمشي عند مالك ونقول ليه راه مراتي باغا تجي تزور مراتك، ربما تكتب لك حتى انت شي زرده. غنجبدها دابا من الصندوق وانت عندك تنساني. ما ننساكش. وسعدي يا كرشي، فرح يا كرشي، غدا ان شاء الله غادي نزرد ونسعد ويمشي شوحي ويبرد عند مالك زين العرضات، عند مالك زين العرضات. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايوا شت، قولي بسم الله ودينا شي طاجين يكون زين على هذا الفروج. يلا شحال اليوم غندير لك الشهيوه اللي كتحمق عليها. الله يرضيك. السلام عليكم. اهلا سي بي العزيز. الله الله الله. ايوا كي داير؟ سيدي انت ما لقيتي امتى تجيب هاد الفروج وهاد القضية غير اليوم؟ علاش؟ كاين شي مانع؟ لا حيت انا ما نقدرش ناكل انا. وإلا على ما تقدرش تاكل، علاه ما لكاش عندك؟ لا حيت انا المعدة دايرة لي شوية الصداع وقلت مع راسي الريحة شوية وصافي. الحمد لله. ايوا كي جاك هاد الطاجين؟ غزال يا با. ايوا الدجاج البلدي هذا، والدجاج البلدي كيكون بنين وزين. والله يا جحا الفروج كان بنين، سلامتك. والله ودي سي شحال زقلتي هاد الفرصة هادي، هاد الهمزة ضاعت ليك. ما تخافش يا جحا، كليت حقي وحقك. زيد كول با. لا بنيتي صافي، جمع هادشي صافي. صافي نجمع. والله الا بقيتي فيا. با راه بقى فيه الحال بزاف حيت ما جيتيش تعشيتي معاه. صافي باك راه اعتذرت ليه، شنو بغا اكثر؟ وفايت على راسي كاع بالمرض باش ما يحس بوالو. وصحاب ليك تاق بيك؟ واش شحال هو اللي سامح في الطاجين ديال الدجاج على شوية الحرق د المعدة؟ هذا الجوع راه هو كيدير حرق المعدة فاني ده وخايب. لا المهم انت راك ضيعتي طاجين معتبر. الله يهديك فاني، اش ضيعت اش ضيعت؟ شي مخلي المحمر ومجمر ومبخر، يعلم الله اش من شهوات غتكون موجودة ونغطس انا في طاجين ديال والو. خليني ساكت خليني. حتى انت خاصك تكوني موجودة باش حتى الا مشات جات مراتو باش تعرض عليك تلقى المعدة ديالك فارغة كتصفر باش تمشي مع راساتك. وحتى تعرضني بعدا. شكون؟ غادي نمشي نشوف شكون ومن تما غادي نمشي للزرده. واش حاكون غير بشوية عليك دابا تمشي تفرقع. شكون؟ ناصر. ناصر انا خويا جحا باش ما تقولش جارك ناسيك عندك راسك. اش هادشي؟ مشيت للسوق وجبت شي كريعنات وطيباتهم الباهيه بالبصله والزبيب تاكل عليهم صباع. قلت مع راسي عيب وعار ما نعطيش لصاحبي وحبيبي جحا يذوق من هاد الشهيوه. كريعنات ياك ناصر، انا وجه الكرعين. واش عرفتي فين انا مغدي اليوم ولا؟ ما فاهميش يا سيدي، رانا مغدي عند مالك كبير التجار، الشهيوات اللي ما عمرك شفتيها حتى بعينيك. الا كنتي مغدي عند كبير التجار مالك هادشي غيشد لك الشهية. هاك سير رجع هادشي ديالك. اش حسب لك انا غادي ناكل هاد التفيتفات ولا؟ وعلاش ما تعطيهمش الفانيده وحمزة يبرعوا روسهم وانت سير برع راسك عند مالك؟ ناصر جبدنا فانيده وحمزة ما عليك فيهم، انا غادي نجيب لهم من دار العراضه. ايوا بالصحة والراحة اخويا. الله يعطيك الصحة. والعياذ بالله. اهلا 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 بسي شحا، تفضل. مرحبا، نهار كبير هذا. مرحبا بك الجنة السي مالك. اجيبوا الغدا. اسمح لي لا عطلت عليك الغدا شي شوية، حيت انا الطبيب موصيني باش ما ناكل حتى يجيني الجوع مزيان. لا ماشي مشكل، حتى حنا ما جابتناش غير الماكلة، جينا باش نتكلموا شوية وهذا وقت ما جا الخير ينفع. مرحبا مرحبا، يلا وليدي كبر يلا. واش هادشي السي مالك؟ شي ماكله جديدة ما في خبارناش ولا؟ اقول بسم الله وكول، هذه اكله صحية مخرجها لي الطبيب. كاين شي دابا انا داك الشحومات واللحومات مرضاتني ومزيان لك حتى تدير الحمية. ايه ولكن انت مريض السي مالك، انت مريض، انت مريض عيان مهلوك. انا مالي؟ كل خبز، كل خبز مع خيزو باش تكسب صحتك. لا لا ما بغيت صحة السي مالك. واش انا مضحي يومين وانا صايم، مضحي بطاجين علم الله كيفاش كانت اللذة ديالو مصوبه فانيده، كلا ديال كرعين الحمص بالزبيب تا هو ريحته باقا الان. كان انت كتقول لي كل خيزوس، الله سبحانه وتعالى هو اللي غادي ياخذ فيك الحق. انا كندعيك لله سبحانه وتعالى هو اللي غيتولاك. بارك الله فيك. الله يهديك السي جحا، راه خيزو مزيان. خيزو راه مزيان، يا بسم الله. هذا القلب ديال جحا ناكلها صحية. ريحة الماكلة مقطوعة كما كملوا الكرعين. اهلا اهلا جحا. اهلا سلامت خويا جحا. الله يسلمك السي ناصر. وانا جاي من عند مالك قلت ندوز نشوفك. عاود لي عاود لي اشنو حط لك؟ اش غادي نقول لك؟ بقى كيحط لي في الشهيوات تتلفت، ما بقيت لا عرفت لا ما نوخر ولا ما نسبق. هو كيقول لي زيدك وانا كنقول ليه بارك. بحالاش؟ حط حط يا سيدي المبخر، المشوي، البساطل، الكساكس، اي شهوة كتخيلها في حياتك ما عمرك شفتيها كتلقاها عنده. ايوا سيدي تبارك الله عليك، تبرعتي مع راسك. قول لي اخويا ناصر، هذيك الشهيوه هذيك اللي جبتي لي ديال الكرعين اللي بالحمص والزبيب، باقي منها شي؟ خويا جحا، واش انت تبرعتي لي عند مالك في البساطل وفي الحمام وعلم الله شنو داك الشيء وكريعنات البصله والزبيب طمع فيه؟ اخويا ما تفهمنيش غلط، لا ماشي لي انا راه قلت لمراتي راك جبتي لي شهيوه بالكرعين الحمص والزبيب، بدات كتبكي قالت لي علاش ما خديتيهمش من عندهم، حيت بيني وبينك هي راه كتوحم. ايوا سيدي مباركم سعود، مباركم سعود، غير هما الكرعين راه ما بقاوش. جا عندي واحد المسكين وقال لي ما ولادو ما لقاوش ما ياكلوا، وعطيتهم هذاك صدقه في سبيل الله.